واش راكم متابعي قناة مهدي Immobilier؟ ان شاء الله تكونوا كامل bien. على بالي بلي حتى واحد ما حيقدر يكمل la vidéo تاع اليوم، parce que رانا نرحبوا بكم من افخم منطقة في الجزائر واللي هي حيدرة. هنا رانا في بارادو، كيما مسجد غزالي الغني عن التعريف، اللي جبنا لكم منها افخم قصر في الجزائر، اللي حيكون بمساحة تاع 740 متر مربع بعقد ملكية ودفتر عقاري. القصر تاعنا حيكون équipé ب des appartements aménagés و des cuisines و des salons، des chambres pour les ouvriers اللي هما العملاء، une grande cuisine، salle à manger، mini bar، jardin، des terrasses، des balcons و garage اللي يرفد لك حتى ل 12 voitures. وبلا ما ننسى système d'incendie، groupe électrogène و les caméras de surveillance في كامل المنزل تاعك. خاوتنا، قبل ما نبدا les détails تاع المنزل تاع اليوم، نطلب منكم j'aime، un commentaire و abonner في la chaîne تاعنا تاع اليوتيوب باش يلحقوا لك جميع affaires ولا جميع annonces رانا نديرو فيها. وبلا ما ننسى، اللي عنده عقار، que ce soit appartement ولا فيلا ولا قطعه ارض، ما عليه غير يبعث لنا في الفايبر ولا في الواتساب ومرحبا به. نبداو على بركة الله، نعطيكم des détails à peu près على برا، après ندخلوا للداخل. كما راكم تشوفوا، هذا هو le jardin تاعنا تاع الدخله. شوفوا ما شاء الله، شوف روعه. المنزل تاعنا بزاف كبير. عندك les portes تاعك بين زوج حيكونوا كيما حنا نقولوا électriques، les caméras de surveillance partout في المنزل تاعك، système incendie الداخل. كيما حنا نقولوا جميع ريحه تاع دخان ولا une vapeur ولا يديكلونشي. شوفوا ما شاء الله، المنزل تاعنا، القصر تاعنا روعه ما شاء الله. هنا عندك la cage d'escalier اللي تديك la terrasse التحتانيه، هاي ليك. ومن هنا الدخلة تاع ال parking تاعنا، هام ليك les places de stationnement. عطونا رايكم في التعليقات على القصر تاع اليوم، واش رايكم فيه؟ ها ليك هنا وين تدخل les voitures تاعك، plus هنا la climatisation وال chauffage central. بلا ما نهدر، كلش راهو disponible bien sûr. الحاجة الاولى نهضر عليها juste على الدخله، واش حيقابلك؟ تقابلك la réception تاعك، هاي ليك. هنا ال système يكونوا ال visiophone و les caméras surveillance. هذه هي هنا le rez-de-chaussée. انا واش ندير؟ نبدا لكم ب le rez-de-chaussée، نعطيكم les détails عليه، après نهبطوا لتحت و les appartements تاع الفوق نخلوهم à la fin. هذه هي، نبداو لكم ب les chambres. شوفوا ما شاء الله، الدخلة تاعنا déjà elle est très spacieuse. هنا عندنا presque un 9 3، هاوليك فيه salle de bain sanitaire، هاي ليك la cuisine تاعك اللي نروحو نشوفوها. plus هنا عندك les chambres، هاي ليك هنا عندك deux chambres plus une cuisine. شوفوا ما شاء الله، هاي ليك la hotte، la plaque، le four تاعك، le frigo، l'évier، plus le chauffe-eau. هاي ليك. وهنا عندك un salon اللي يعطيك accès la cour تاعك. هذه هي. في le rez-de-chaussée عندنا un F3 و deux F2 اللي دوك نروح نوريه لكم. نبدا ب la première F2 اللي تجي au fond. juste تدخل عندك la première chambre تاعك، هاي ليك، elle est très spacieuse، عندها une fenêtre، une porte-fenêtre. هنا au fond عندك salle de bain sanitaire تاعك، هاي ليك. وهنا عندك la cuisine اللي حتكون équipée ب la plaque، la hotte وال four و le frigo و le meuble de rangement، plus le salon تاعك. هنا تانيك عندك une fenêtre و un balcon اللي ما فيه aucun vis-à-vis. هاي لك، هاي لك. شوفوا هنا l'endroit تاعنا 100% résidentiel وفيه غير les grandes villas. ال quartier تاعنا هنا calme، ما فيه حتى حس. plus هنا كاع les appartements كاع فيهم des fenêtres وكاع حيكونوا équipés. دوك نروحو لل deuxième F2، معناتها هنا في ال rez-de-chaussée عندك trois appartements، هاي ليك. بلا ما ننسى la climatisation وال chauffage كاع راهي في كاع المنزل. هاي ليك salle de bain sanitaire تاعك، عندك sanitaire، douche à l'italienne، l'évier، chauffe-eau. هنا تانيك عندك une chambre، هاي ليك la climatisation تاعها. وهنا او حيكون عندك des cuisines équipées مع le salon، هاي لك le même système d'équipement كيف كيف. Le four، la hotte، la plaque، le frigo. شوفوا ما شاء الله. صراحة عطونا رايكم في les commentaires على التقسيم وعلى الفصالة. هنايا دوكا واش نديرو؟ نهبطو لتحت، نعطيكم نوري لكم la cuisine، les chambres تاع العملاء، نوري لكم كلش. après نطلعو الفوق، تبعوا معنا. هاي هنا chaque كيما حنا نقولوا chaque cage d'escalier فيها les fenêtres تاعها. هنا نعطيكم les places de stationnement. شوفوا ما شاء الله، هنا عندك les places de stationnement partout. هاي هنا هما كاينين la société اللي جات من قبل كوباتهم، mais تقدر كاع تنحيهم وتخليهم غير des places de stationnement. هنا يرفدوا لك jusqu'à 12 voitures plus le système تاع الكراج تاعك électrique. هاي ما هذه هي. دوكا نوري لكم la cuisine و la salle à manger تاع المنزل هذا. هاي تبعوا معنا. هنا البلاصة اللي بزاف اللي عجبتني هذه هي في هاد l'étage. juste تدخل عندك le bar تاعك، la salle à manger على la droite، هنا des fauteuils وين يقدروا يريحوا، la terrasse تاعك، la grande terrasse تاعك. هاي ليك نبداو ب la salle à manger كيما راكم تشوفوا، elle est très spacieuse. هاي ليك هنا وين ياكلوا، عندك la climatisation هنايا سونترال، وعندك des baies vitrées اللي يعطوك accès la terrasse تاعك. دوك نروح نعطيكم اطاله، زون نعطيكم نظره خفيفة على la cuisine تاعنا. شوفوا ما شاء الله شحال كبيرة. هاي ليك فيها كاع les systèmes، فيها كاع les machines. هذه هي، هاي ليك شوفوا شحال كبيرة. هنا كلش راهو en marche. هذه هي. هنا عندك les places وين يديروا les rangements تاعهم. عندك هنا pétrin، هاي ليك هنا spécialement غير la cuisine. هنا عندك l'espace وين salle de bain sanitaire، هاي تاع الخدامين. وهنا هذا هو ال système تاع كيما حنا نقولوا تاع la vaisselle اللي يغسلوا به الماعن. وعندنا هنا عندهم تانيك accès la cour تاعهم. هذه هي. انا عاودنا هنا درنا في l'étage. دوكا نعاود نولو هاي ليك le coin de repos تاعهم، هنا وين يريحوا. شوفوا ما شاء الله شحال كبير، روعه. هاوليك les salons تاعهم. هنايا هنا عندك salle de bain sanitaire، هاوليك هاوليك les sanitaires. ودوكا نروحو نشوفو la terrasse. ما شاء الله بزاف متسع وبزاف كبير المنزل تاعنا صراحة، والله غير tellement كبير. تلفت لي منين نبداه منين نكملو. هذه هي la terrasse تاعك. شوفوا ما شاء الله شحال كبيرة. هذه كاع c'est une terrasse، هنا تقدر تريح، دير des chaises. هنا عندهم الباربيكيو، هاوليك الباربيكيو تاعهم، هاوليك. وهنا عندك ال groupe électrogène تاعك يتاكتيفا automatiquement. هنايا غير تروح l'électricité ال groupe électrogène يتاكتيفا وحده. شوفوا la terrasse تاعنا شحال كبيرة ما شاء الله. هاي ليك حنايا كنا مقبله الفوقه، هم les escaliers اللي قلت لكم عليهم. وهنا عندك l'accès كلش، l'accès ال bar ولا l'accès la restauration تاعك ولا la salle à manger كيما تحب. دوكا نروحو نشوفو les chambres تاع العملاء، تاع les ouvriers، تاع الخدامين، ال cuisinier كيما حنا نقولوا le jardinier، العساس. تبعوا معنا نروحو نشوفوهم. بلا ما ننسى لهنايا عندك bâche d'eau، هاي ليك les escaliers تاعك كيما راكم تشوفوا مخدومين حاجة روعه. هاي ليك دوكا بقاو لنا غير هذوك les chambres تاع العملاء ونطلعوا les étages الفوقانيين. شوف عندهم دخله وحدهم، هاي ليك الدخلة تاعهم. هنا عندهم accès، هاي ليك direct الخرجه كيما حنا عندهم نقولهم عندهم accès وحدهم. هنا عندهم salle de bain sanitaire، هاي ليك. هنا عندهم le coin تاعهم وين يحطوا القش، les tabliers ولا كيما حنا نقولوا la tenue تاع الخدمة. هنا salle de bain sanitaire واحدة اخرى، هذه هي. وهنا كيف كيف. Les toilettes. هنا عندك la première chambre، هاي ليك climatisée. هنا عندنا la deuxième chambre، هاي ليك فيها un balcon، une fenêtre، un balcon. هاي ليك عندها vue directement على la cour تاعك. هذه هي. ودوك نروحو نشوفو la dernière chambre. هذه هي la dernière chambre تاعنا. هاي ليك عندها deux fenêtres، un petit placard هاوليك لهنايا، ولهنا عندها بالكون واحد اخر. هاد l'espace spécialement غير les ouvriers، غير العملاء. دوكا تبعوا معنا نروحو نعطوكم les détails تاع les étages الفوقانيين. هكا انا عاودنا ولينا le rez-de-chaussée. دوكا نطلعوا les étages الفوقانيين. خاوتنا، صراحة المنزل هذا ما شاء الله بزاف كبير. كيما حنا نقولوا هنا لازم لك équipe ويا ربي باش تقدر كيما حنا نقولوا كاع تجيريه. الطابق هذا واش فيه؟ فيه un F3 و deux F2. هاي لك F3 تاعك، هاي la première F3، هاي لك لي كيف كيف لي aménagée، équipée بال meubles de rangement، le salon و les chambres، وعندها une terrasse تاعها وحدها. هاي هادي la meilleure chambre ولا la meilleure appart تاع المنزل تاعنا. هاي ليك bien décorée، bien équipée. هذه هي، وفيها salle de bain sanitaire. هام تاع ال F3 تاعنا. هاي ليك. دوكا نروحو نشوفو les F2 الاخرين. خاوتنا، les appartements تاع هاد l'étage presque كاع يتشابهوا، حنا نقولوا كاع كيف كيف. شوف، tellement كبيرة ما شاء الله، عندك من كيما حنا نقولوا يوريو لك وين تخرج وين تدخل. انا باش كيما حنا نقولوا فهمت المنزل هذا بالسيف. هنا c'est un F2 واحد اخر، هاوليك فيه des fenêtres، salle de bain sanitaire و une grande chambre avec balcon. هاي هذه هي. دوكا نروحو نشوفو الطابق الاخير. هذا هو dernier étage. وركي قلت لكم باللي قليل يقدر يكمل هاد la vidéo parce que ما شاء الله المنزل تاعنا بزاف كبير، روعه ما شاء الله. دوكا نروحو نشوفو الطابق الاخير اللي هو هاوليك. هنا كيف كيف عندك juste تدخل لهنايا، عندك une terrasse collective. هادي هاي ليك ما شاء الله بزاف كبيره. هذه هي la terrasse تاعنا. هنا تدخل directement les chambres. هنا كيف كيف عندك trois appartements، mais هادو بين ثلاثة des F2. هاي ليك salle de bain sanitaire، la cuisine تاعك individuelle، le salon plus la chambre. معناتها هنا en tout عندك ثلاثة وثلاثة وثلاثة، عندك neuf appartements، تسعة les appartements. هاي ليك هنا كيف كيف la deuxième appart، وهذه هي l'appartement الاخرى. خوتنا، العقار هذا راهو للكراء ب250 مليون شهرين. كما راكم تشوفوا بزاف كبير و aménagé و équipé، كامل الاثاث وكامل les options اللي حتسحقوها: la climatisation، chauffage central، les places de stationnement، système تاع les incendies، كما حنا نقولوا les caméras de surveillance، ال groupe électrogène. عندك كلش في المنزل هذا. معناتها عندك une équipe تاع الخدمة ولا انت راك حاب تسكن فيه ولا عندك كاع واش راك تحتاج. هذه هي. رقم صاحب العقار راح نخلي لكم في العنوان تاع la vidéo، اتصلوا به وان شاء الله فيها خير. على خير l'équipe، سلام.